Hi guys، hi girls، كيف دايرين؟ لاباس لكم؟ كلشي بخير؟ عائلة لاباس؟ اليوم غادي معاكم فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نفتحوا الحصاله ديالنا. كنت كنجمع فيها انا وخويا وماما، دابا محتاجاها وباغيه تجبدها، حيت انا كنجمع فيها شحال من عام، شحال من شهر تقريبا. ويلي، شحال من عام، دغيا نسيتي راسك. شي صافا. 3 شهور بحال هكا. لا ويلي. غير شهر وشي حاجه. المهم شهر وشي حاجه. الاخرى فتحتيها، ما شاركتيهاش مع المشاهدين. الاخرى فتحتها وكاع ما شاركتها، وغادي نحلوها بعدا، نبداو. قالت لي ماما انا غادا نعطيك حيت انا غادا نسافر، وقالت لي ماما نعاونك فيه، نعاونك زعما على السفر. ها هي بصحتك. ما وراحتك. نقدرش نحلوها هاكا، انا نصور لك يدك وحليها. شوفوا صفاء وسليم شنو جامعين هنايا، جامعين شي بركة كبيرة ولا غير؟ ما نعرف. ما نعرف. ارينا نقلبها. هات. ماشي بزاف. ماشي بزاف، اللي فيها كتب الله، الحمد لله. ما فيهاش غير درهم. وحده. يلا اري نحسب لك، ما فيهاش فيها تا وحده 10 دراهم. كاين غير 10 دراهم وحده، صافي، ما فيهاش يا صاحبتي ديالي، تعاوني على السفر، اوي اوي. انا كتحب تقريبا قد هوك يا هكذا. كاين 10 دراهم وحده هي اللي كاين، شي الاخر كامل دراهم. ها 20، 20، 30، هذا اورو، 10، 20، 2 اورو، 2 دراهم، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، 40. 40 درهم. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، 50. 50. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ها 60. 60 اورو. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، 70. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، 80. 70. 80. 80. هذا كاملين الخمسينات منهم. انا يضرب. نحسبها. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 90، قول 100 درهم تقريبا، قول تقريبا 100 درهم. ايوا مزيانة، 100 درهم نشبرو بيها ال train نكونو ماشين. ها هي. 95 هنا هذه. كانت فيها واحد الاورو. وبسلام عليكم، الفيديو القادم ان شاء الله، bye bye.